ايه الاخبار يا شباب؟ عاملين ايه؟ هنتكلم النهارده عن البريشر كنترول. طبعا في الهيدروليك سيستم انا ببقى مهتم ان انا اتحكم في الريت اوف كنترول او البريشر ليفل. طيب في مسكونسبشن ان انا اقدر اتحكم في البريشر عن طريق الفلو كنترول او الاورفس، وده طبعا مش صحيح. عشان اقدر اتحكم في البريشر في 6 devices اقدر اتحكم فيهم في البريشر، وهم الريليف فالف، unloading valve, sequence valve, reducing valve, count- counter counterbalance valve والbrake valve. طيب هما كلهم إلى حد ما بيبقى نفس السيمبل أو قريبين من بعض، اللي بيحدد وظيفتهم أو اسمهم مكانهم في الهيدروليك سيركت. طيب أول نوع عندي اسمه direct acting relief valve. ده مكون من two ports، primary port وده واصل بالهيدروليك سيستم، والسكندري بورد ده واصل بالتانك. طيب في جزء هنا اسمه البوبت، ده بيبقى متحدد البريشر بتاعه، وده اللي قافل المسار ما بين البرايمري والسكندري بورد. طيب البوبت ديت بتبقى مقفولة أو تبقى normally closed عن طريق سبرينج، طبعا ميكانيكال سبرينج. بتبقى متحددة عن طريق نوب اللي فوق ده، بقدر أحدد بيه البريشر اللي أنا محتاج عنده البوبت تفتح. طبعا لما بوصل للبريشر اللي أنا محدده من البداية، بيمر الفلويد من هنا للمسار ده للتانك، وبالتالي بيقلل البريشر بحيث إن أنا أوصل للليفل اللي أنا عايزه. طيب وفي حاجة تانية إن الدايركت أكتنج ريليف فالف بستخدمه في اللو بريشر، عشان ما بقدرش أصمم سبرينج. تاني نوع عندي اسمه البايلوت اوبريتد ريليف فالف. ده بيستخدم مع الهاير فلو، طبعا بيبقى أعلى من الدايركت أكتنج ريليف فالف، وبرضه بيبقى البريشر أعلى. طيب هو بيتكون من two stages. السكند ستيج ديت المين سبول، بتبقى فيها سبرينج، وده بيبقى فيكسد ما بقدرش أعدل فيه. وطبعا السكند ستيج عشان السبرينج بتاعها بيكون ضعيف، فما بتقدرش تتحمل هاي بريشر. طيب الفيرست ستيج عبارة عن دايركت اكتنج ريليف فالف، بتتكون من بوبت وسبرينج ونوب أقدر أعدل بيه البريشر اللي أنا عايزه. طبعا السكند ستيج دي بتتحمل أو بتبقى في مواجهة الفلو ريت بتاعي. أما بالنسبة للفيرست ستيج، دي اللي بتتحكم لي في البريشر أو الليفل اللي أنا عايز البوبت تفتح عنده. طيب الشغل بتاعه بيتم ازاي؟ طبعا اللون البيربل ده اللي هو الفلويد، طالما البريشر عندي ستيبل بيبقى البريشر هنا وهنا متساوي، فما بيحصلش أي أكشن للبوبت. طيب لما الضغط بيبدأ يزيد، بيبدأ الجزء ده يبدأ يتضغط بفعل الضغط، وطبعا ساعتها الفلويد بيبدأ يتدفق من الجزء ده للجزء ده، بما إن الجزء ده هيبدأ يتضغط. طبعا لما الفلويد بيبدأ يضغط البوبت اللي هنا، بيبدأ الجزء ده كله يتحرك لفوق، ويبدأ الفلويد يدخل هنا يوصل للتانك. طبعا مع دخول الفلويد للجزء ده، تبدأ الجزء ده كله يتضغط ويترفع لفوق فعل فرق الضغط، ومع استمرار إن الفلويد أو الفلويد الزيادة اللي بسبب الضغط بيروح للتانك، بيبدأ يرجع لوضعه الطبيعي. وبالتالي لما الضغط يرجع لوضعه الطبيعي بفعل الميكانيكال سبرينج تبدأ ترجع لوضعها، والسبرينج
في الفيرست ستيج بتبدأ تقفل تاني ويبدأ يمر الفلوس في وضعه الطبيعي. طيب تاني جزء عندي بتاع البوبت في البايلوت اوبريتد بيتكون من المين سبول، وبيتكون من بايلوت فالف، ومعاها جزء أقدر أظبط بيه البريشر زي اللي فات بالظبط عن طريق نوب. طيب بيبدأ الفلو لو هو مثلا ماشي من البامب رايح للسلندر أو الأكتويتر بتاعي، وبرضه بيدخل هنا على المين سبول والجزء اللي فوق، طالما إن البريشر مش موصلش للبريشر اللي أنا محدده عن طريق النوب. طبعا في حالة إن الضغط زاد عن ال predetermined pressure بيبدأ يزق البول اللي هنا، طبعا ضد الميكانيكال سبرينج اللي أنا محدد الضغط بتاعها برضه. طيب بعد ما الجزء البول ديت بتبدأ تتزق تتضغط بفعل الهاي بريشر، يبدأ يرجع الفلو هنا للتانك، وفي نفس الوقت الميني سبول تتضغط هي كمان، ويبقى في قنوات داخلية جوه الفالف تبدأ ترجعها للتانك. طبعا وفي النهاية مجرد ما الفلويد بيرجع للتانك يبدأ الضغط يقل تاني وترجع الميكانيكال سبرينج لوضعها الطبيعي. طيب اللي بعدها أو البريشر كنترول اللي بعده اسمه بريشر سيكونس. البريشر سيكونس ده بيخليني أتحكم في ترتيب الشغل بتاع السلندرز. يعني أنا لو عايز حاجة تشتغل قبل حاجة ببدأ أحط البريشر سيكونس قبل الحاجة اللي أنا عايزها تشتغل تاني حاجة. برضو هيبان في الشغل دلوقتي، بمعنى إن أنا عايز الكلامب تشتغل قبل الدريل. طيب اللي أنا بعمله إن أنا بحطها هنا، بحط البريشر سيكونس هنا وبظبط البريشر بتاعها على مثلا 500 بي اس اي، وبتبدأ دي الكلامب يشتغل الأول، وأول ما يوصل البريشر لل500 بيبدأ التاني يشتغل، وبالتالي ده مش هيشتغل غير لما ده يبدأ يتحرك. طيب وبعد ما التو سلندرز أو الأكتويترز اشتغلوا ووصلوا للآخر مثلا، بيبدأ برضو الضغط يعلى، بيرجع للحاجة اللي اسمها Direct Acting Relief Valve، بتبدأ تشتغل، تبدأ تحول لي البريشر الزيادة أو الفلويد الزيادة للتانك بحيث إن السيستم يفضل ستيبل. طيب الحاجة اللي بعدها اسمها Reducing Valve، ودي normally open، الباقي كله بيبقى normally closed، دي الوحيدة اللي normally open. طيب ال pressure reducing بيبقى ليها two passages، في ال primary وال secondary port أو secondary passage. طيب ده system وحطيت فيه ال pressure reducing. اللي أنا عايز أعمله هنا إن أخلي السلندر B يبقى الضغط فيه أخف من السلندر A، وهنشوف دلوقتي حركته هتتم إزاي. طبعا اللي حاصل إن ال pressure reducing دي بتبقى normally open، بمعنى إن في الوضع الطبيعي بتاعها هي بتشتغل. طيب بيبدأ ال two clamps أو ال two cylinders بيبدأوا يشتغلوا لما بوصل ل predetermined pressure أنا محدده هنا عند السلندر B. اللي بيحصل كالتالي. طيب عند النقطة دي هتلاحظوا إن ال pressure أو ال pressure control هنا بيبدأ يفتح ويقفل بحيث إن هو يثبت البريشر عند 1500 ما يزيدش أو يقل، بحيث إن السلندر دي تفضل عند الوضع ده، وبالتالي هو قلل الضغط عن السلندر التاني. طيب اللي بعده اسمه unloading pressure control. ده بيبقى remotely controlled، بمعنى إن هو بيعمل sense للبريشر عند النقطة دي ويبدأ يشتغل أو يفصل وهو هنا. طيب ده برضو بيبقى normally closed، بمعنى إن هو الوضع الطبيعي بتاعه إن هو مش شغال. طيب أفضل أبليكيشن ليه للأنلودنج بيكون في سيستم في تو بامبس، واحدة بتبقى هاي وواحدة بتبقى low.
طيب دلوقتي هنشوف الميكانيزم بتاع الحركة. إن أنا عندي التو بومبس بيشتغلوا في البداية خالص لحد ما الأكتويتر ده يوصل لللود بتاعي، وبالتالي أنا بقدر أوصل لللود بتاعي بسرعة جدا. وأول ما أحس أو أول ما السيستم يحس إن البريشر بقى عالي، بمعنى إن أنا وصلت لللود وهبدأ أشتغل أزقه مثلا، هيبدأ البومب ديت هتقفل عن طريق اللاين اللي انا موصله هنا، ان ده بيحس بان حصل هاي بريشر، فبتقفل البامب ديت وبيكمل بالبامب دوت. هنشوف دلوقتي ايه اللي هيحصل بالظبط. تمام. يبقى اللي حصل ان التو بومبس كانوا شغالين في الجزء اللي ما فيهوش لود لحد ما وصلت لللود. كان هنا البريشر اقل من اللي انا محدده هنا. اول ما وصل لل 500 بي اس اي، ده معناه ان انا وصلت لللود وبدات اعمل له بوش، فالبريشر على، فالبومب ديت وقفت وبدأ يشتغل على اللو بومب. طيب في الرجوع نفس القصة، بيبقى مفيش لود، فبيوفر لي رجوع سريع للسلندر بتاعتي. طيب الجزء اللي بعده اسمه counter balance. ده بيساعدني ان انا احافظ على اللود ستيبل، بحيث ان هو ما يجريش مني او ما يهربش مني يعني لما بتحكم فيه. والكاونتر بالانس بيكون normally closed. طيب الكاونتر بالانس بيتحط بعد السلندر، وببدأ أحط البريشر بتاعه يكون أعلى شوية من اللود بتاعي. طيب هنشوف دلوقتي الحركة بتاعته بتتم ازاي. احنا قلنا ان احنا بنحطه بعد السلندر بتاعي، وبظبط البريشر بتاعه على أعلى من اللود بتاعي بحاجات بسيطة. طيب في حالة الاكستند هتلاحظوا الفلويد هيدخل من هنا، مش هيبدأ يشتغل غير لما يوصل للبريشر اللي أنا محدده، اللي هو 1100 بي اس اي، أعلى من الويت بتاعي. طيب في حالة الريتراكت هلاحظ إن هو هيرجع يتفتح تاني، وهيعدي من حاجة اسمها التشيك فالف، دي لسه هناخدها، وبيمر من هنا وما بيعديش هنا خالص. ده بيساعدني إن اللود وهو بيتعمل له اكستند، اللود ما يجريش مني في جزئية ما يهربش في، ما اقدرش اعمل كنترول عليه. طيب اخر حاجه معانا البريك كنترول. ده بيبقى normally closed، ويبقى واصل او مكون من الدايركت اكتنج، وفي نفس الوقت ريموت سensing للبريشر. في الغالب بيستخدم مع الهيدروليك موتور عشان يعمل له دايناميك بريك. طبعا هو في شغله الطبيعي بيوفر لي، بيتعمل له اوبن وبيبدأ شغال في حالة إن الكنترول بتاعي الباث مفتوح، بحيث إن هو يشتغل في اتجاهه العادي. في حالة إن أنا عملت كلوز أو الكنترول هنا، وقفت الكنترول الدايركشن الكنترول بتاعي، بيتعمل هنا هاي بريشر، فبالتالي بيوفر لي دايناميك بريك للموتور من غير ما يعمل أي مشكلة فيه. learning lab ده ممكن يتعامل مع ال 6 devices، نحطهم في المكان المناسب ليهم، نشوف بيشتغلوا ازاي، وبعد كل section من دول في questions ممكن تتمرن عليه. شكرا، وأي استفسار ممكن تبعتولي على الميل أو الواتس.